Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو لي ترونش على فاني. عندنا البسكوي على فاني وعندنا لا كريم اللي حنفوري بها لو بسكوي. الوغ هنايا لو بسكوي على فاني خدمناه ديجا اون فيديو، نحط لكم لو لين. سي لو ميم بسكوي اللي نديرو معاكم دائما. شوفوا هنايا نعطيكم اون استوس، كي تشوفوا البسكوي تاعكم شغل عالي شويه، غير تخرجوه من الفوق هو سخون ابلاتيوه، ها حطوه بيديكم باش كي ديروا لي ترونش تاعكم ما يجوش عاليين. حندير المونتاج تاعي نديرو في هذا الاطار 22 على 22. الوغ هنا نقطع 3 بياس. وقفتوا معايا دائما هاد ليطاب. فوالا فوالا ولو عندي 3 بسكوي. فوالا هنا بور لو مونتاج نحط ان كارطون من تحت ونحط لو كادر ديالي. هنا عندي لو سيرو ا 30. هنا سيرو ا 30 شفتو بليزيور فوا معايا. ديروا كيلا سكر 2 كيلات ماء، كي يبدا يغلي حسبوا له 10 دقائق، طفوا عليه خلوه حتى يبرد. ديروا له لافاني. فوالا لو سيرو تاعي درناها لافاني. هنا عندي لي زامون ديفيلي غريي، وهنا لا كريم موسلين على فاني اللي خدمناها اليوم. درتها في لابوشادوي. الوغ شوفوا كيفاش درتها. فوالا هنا عندي نديرو لا كريم موسلين. الوغ لا كريم موسلين سي لا كريم باتيسيير بلس لا كريم او بور. هنا دابور نبدا ندير لا كريم باتيسيير باش تبرد لي، ومن بعد نديرو لا كريم او بور. هذه لا كريم باتيسيير نديرها سوفون. هنا عندي لتر حليب في الكاسرونه، عندي 250 غرام سكر، وعندي 160 غرام تاع لا مايزينا، وبيان سور اون بون كويير تاع لا فانيلا. الوغ نديرو بارد في بارده. نحط السكر اللي قلنا 250، مايزينا 180. فوالا نخلط لا فاني ماشي دوكا نديرها. فوالا كي نشوف لي 3 انغريديون تخلطوا لي بيان. دوك هنا الكاسونه تاعي نحطها فوق النار ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى تولي عندي لا كريم باتيسير تاعي تتقال، ونزيد نخليها 3 دقائق باش لا مايزينا تاعي طيب ليا. الوغ دوك ندير الكاسونه تاعي فوق النار. فوالا شوفوا لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير تاعكم ما طيبوهاش على النار قويه، كي تحطوا الكاسرونه فوق النار تقعدوا تدوروا بالفوي ما تحبسوش باش لا مايزينا تاعكم ما تحرقش. وكي تشوفوا لا كريم باتيسير تاعكم عقدت زيدوا لها دقيقه باش لا مايزينا تاعكم طيب لكم، باش كي تاكلوا لا كريم باتيسير ما يجيكمش لو غو تاع لا مايزينا. فوالا دوك نهويها. وهنايا نزيد لها اون بون كويير تاع لا فاني. فوالا دوك هنا لا كريم باتيسير تاعي نديرها فيم اليمونتير، نديرها او كونتاكت باش ما ديرليش لا كروت، ونحط الكاسونه تاعي فريجيدير. لازم لا كريم باتيسير تاعي تبرد بيان باش نخلطوها مع لا كريم او بور. فوالا هنا باش نوجدوا لا كريم او بور. هنا دابور نوجد لا مورينغ ايطاليان. هنا في الريسيبيون عندي 52 غرام تاع بياض البيض. هنا السكر عندي 75 غرام. هنا الماء عندي 30 غرام. هنا نوجدوا سيرو كوي ا 117. الوغ نحكم الكاسرونه، نحط 30 مليلتر تاع الماء، نزيد لهم 75 غرام سكر. فوالا نحط الكاسونه تاعي فوق النار. شوفوا في صندوق الوصف نحط لكم كيفاش تتحصلوا على لو سيرو كوي ا 117. لازم تتحصلوا على هذيك لابول اللي تجي طريه. فوالا دوك انا نحط الكاسونه تاعي باش لو سيرو كوي ا 117 يوجد ليا. اونتر طون هنايا واش ندير؟ هنا 52 غرام تاع بياض البيض نطلعو اوناج. فوالا شوفوا لو سيرو تاعي وجد. شوفوا هذيك لابول اللي نتحصلوا عليها تجي طريه كي ديروا لو تيست.
فوالا. هنايا نعاود نضربو شويه. فوالا هنا لو سيرو تاعي نحطو اون فيلي ونضرب الباتور. فوالا انا حبست الباتور باش تسمعوني. دوك انا نقعد نضرب في لاميغانغ تاعي حتى تبرد لي وتشد روحها. فوالا كي تشوفوا في الفوي تاعكم يجيكم لو باكا. نوجدو اون دوزيام اباراي. هنا معليش بلا ما تغسلوا الفوي تاعكم. هنا عندي 4 جون دوف في الريسيبيون. هنا نوجدو سيرو كوي ا 117. هنا عندي 120 غرام تاع السكر وعندي 50 مليلتر تاع الماء. نوجدو لو سيرو تاعنا. نحط في الكاسرونه 50 مليلتر تاع الماء ونزيد لهم 120 غرام تاع السكر. وبيان سور هنا عندي لا مارغارين. انا قطعتها لا مارغارين تاعي اون تي مورسو. انا استعملت هاديه هاد لا مارغارينه. فوالا هادي توجور نستعملها في لي كريم وبور تاوعي. الوغ هنايا عندي 200 غرام. الوغ هنايا لو طون لي يوجد لي لو سيرو ديالي. هنا لي 4 جون تاوعي نضربهم شويه بالباتور ندوبلي لهم لو فوليوم. الوغ شوفوا معايا لو سيرو 117 درجه راه وجد. دوك هكذا نقعد نضرب بالباتور ونحط لو سيرو تاعي نحطو اون فيلي. نقعد نضرب بالباتور حتى لاباري تاعي تشوفوا لا تيكستور كيفاش تولي شويه ثقيله ومام طون لازم تولي تياد باش نقدر نحط لها لا مارغارين. نحطها بشويه بشويه حتى نكمل كاع لا كونتيتي تاع لا مارغارين. اون ديرني نحطوا لها لا فاني. فوالا شوفوا لا تيكستور كيفاش تولي. لازم لاباري تاعنا تولي تياد باش نحط لها لا مارغارين. لاباري تاعكم لازم تولي تياد. الوغ دوك هكذا نزيد نضرب ونحط كاع لا كونتيتي تاع لا مارغارين. فوالا شوفوا هنا لا كريم او بور ولات بيان تبريديه. هنا نحط لها لا مورانغ ايطاليان. فوالا ونضربها بالباتور ندير في لا بروميير فيتاس جوست تخلط لي لا مورانغ ايطاليان مع لا كريم او بور. ندير في لا بروميير فيتاس. نحبط هنا في لي باروا. فوالا
فوالا لا كريم او بور تاعنا راهي واجده. فوالا هنايا لا كريم او بور درناها على فاني، درناها بلا مورينغ ايطاليان. وهنايا لا كريم باتيسيير، شوفوا كيفاش تولي. شوفوا لازم تبرد لكم مليحه. فوالا لازم تشدروها بيان. دوك هنايا واش نديرو طون بور طون، لازم واش نصيب لا كريم او بور ندير لا كريم باتيسيير. الوغ نوزننا نشوف شحال عندي لا كريم او بور. الوغ هنا لا كريم او بور عندي 500 غرام. الوغ هنا لا كريم باتيسيير ندير 500 غرام. الوغ ندير لا كريم باتيسيير في لا كوب تاع البيترا. الوغ لازم ندير 500 غرام. فوالا نضربها بيان بالبيترا. تقدروا تستعملوا الباتور، لازم تولي لي ليسه باش من بعد نخلط لها لا كريم او بور. فوالا شوفوا كيفاش تولي لا كريم باتيسيير، تولي ليس. دوك هكذا نخلط لها لا كريم او بور، تولي عندي كريم موسلين. فوالا دوك هنا نخليها تضرب او موا 3 مينوت. الوغ دوك هنا لي دو كريم نخلطهم بيان، نخليهم حتى 4 دقائق. فوالا هذه هي لا كريم موسلين اللي درناها على فاني. شوفوا هنا لا كريم موسلين درتها على فاني باسكو اليوم قلنا نديرو لي طرونش على فاني. تحبوا ديروا كراميل تقدروا ديروا ليكستري دو كراميل، ولا ديروا اون كويير اون بون كويير ا سوب تاع لو كراميل نيسلي. هنا كي تحبوا ديروا لو غو كراميل، كي تحبوا ديروها شوكولا زيدوا لها غاناش شوكولا. غاناش شوكولا كي ديروا طون بور طون كريم فريش بلوس شوكولا نوار، كي تخلطوها مع لا كريم موسلين ديروا 3 كويير 4 كويير. نتوما كي تذوقوا تعرفوا شحال ديروا لا كويير تاع غاناش شوكولا. الوغ دوك هكذا لا كريم موسلين ديالي نديرها في لا بوش هادوي ونكملوا لا سويت. الوغ نحط البروميي بسكوي ونديرو لو سيرو تاعنا. ندير لا كريم موسلين على فاني. فوالا ونيتالي ندير ميم نيفو. فوالا هنا نحط لي زامون فيلي. فوالا ندير بيان ونحط الدوزيام بسكوي. نديرو لو سيرو. ونيتالي والدرني بسكوي نديرو لو سيرو. شوفوا
شوفوا البسكوي هذا يكون شويه عالي، كي ديروا هذيك ليطاب اللي قلتها لكم غير تخرجوا لو بلاطو تاعكم من الفوق، لو بسكوي تاعكم حطوه بيديكم. شوفوا كيفاش يجي كي تحبطوه، شوفوا باش كي ديروا لي طرونش شوفوا الطبقات تاعكم يجيكم شابين. الديرني بسكوي نقلبوه. هنا نعبز ابان باش لي بسكوي تاعي يلصقوا بيان مع لا كريم ويجوا ميم نيفو. هنا ندير شويه لو سيرو، ما نديرش بزاف. نسيي نديرو ميم نيفو. فوالا دوك هكذا لو غاتو تاعي نديرو في كونجيلاتور. انا نبيتو وغدوه من داك تشوفوا معايا كي ندير مولي لو مول ديالي ونقطع لي طرونش تاوعي، نديرو لي زاموندي فيلي من الفوق ونسوبودريو شويه لو سكر غلاصه. فوالا دوك كيما قلت لكم لو غاتو تاعي نبيتو. نتوما ولا كنتو بريسي ماكسيموم 6 سوايع، لازم لو غاتو تاعكم يكون بيان جامد باش كي تقطعوا لي طرونش تاعكم يجيكم بيان متحوفين. دوك هكذا نخلي لو غاتو تاعي حتى لو لوندومان، وان شاء الله تشوفوا كاع لي زيتاب، وان شاء الله عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. لي طرونش على فاني درناها بلا كريم موسلين، درنا كريم باتيسيير بلوس لا كريم او بور. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.